السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم la vidéo ديالي وانتم في صحة جيده. كما العادة جيت لكم ان شاء الله بروتين جديد، ان شاء الله روتين ديال العيد. واخيرا يلا كتب انني نمونتي الفيديو. صراحة كان عندي التليفون عامر بزاف، ويلا نقصت شوية ويلا مونطيت الفيديو. قلت علاش لا ما نلوحوش مع البنات بلا كاع ما نمسحو، واخا جا معطل. المهم قبلوا عليا البنات. ايوا هذا ما كان. اول حاجة هنايا الليلة ديال العيد، الليلة اللي غادي يصبح ان شاء الله العيد، بعد ما عرفنا انه الغد ليه العيد، راه يعني جرا الناس، جري عليا جري عليك. المهم مشيت باقي درت شي ديال الحنه، العادة وصافي. شي ديال البورك ديال الحنة ضروري ضروري انا وبنتي. و طرفت على الدار وعشيت وليداتي، درتهم ينعسوا. وهنايا البنات راه كنجمع الدار، جمعت اللعب ديالهم دخلتهم للبيت. وهنايا كنغسل لهم الميعنات، من بعد غادي نوجدوا ان شاء الله العشاء ديالنا. ايوا صافي، وجدت هنا البنات السردين في الفران، وواحد الحوته حتى هي شرملتها، ما شرملتهاش، درت لها غير الملح والكمون، دخلتها الفران، وشلاضه وهكايا و salade fruits. هادشي اللي وجدت، وعجنت بطبوط، هادشي اللي درت البنات. ايوا صافي وتعشينا، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. وصافي، والغد ليها البنات شاركت معكم الروتين ديال نهار العيد. مشيت عند الوالدة تما كين دوزت العيد، فطرنا معاها فطور مجموعي. كما كتعرفوا العيد ضروري من العائله، يعني ما كيحلاش بلا عائله، ديك اللمة ديال العائلة على الفطور ديال الصباح. ايوا صافي، كنت باغا نصور لكم الاجواء ديال المصلى. صراحة كانوا اجواء زوينين، مشينا صلينا صلاة العيد، كانوا اجواء زوينين، ولكن ما ديتش التليفون البنات، نسيت التليفون ما ديتوش. المهم مرة اخرى ان شاء الله نصور لكم الاجواء، علاش لا. ايوا صافي، هذا ما كانوا البنات. وجدت تماك واحد الطواجن زوين البنات، معتبر طاجين سوسي على الفاخر باللحم على الفاخر، كيجي البنات واعر. المهم راك شاركت معكم البنات كلشي. العشية مشينا خرجنا الوليدات الالعاب، كما كتعرفوا العشية ديال العيد كيكون برا عامر، كيكون يعني بلاصة اللعابه يعني عامرة بالوليدات. مشينا فرحنا وليدات شويه، ديناهم يلعبوا وصافي. وشاركت معكم بعض اللقطات من واحد الحفل ديال ليلة 27 اللي دار البنات ديال جمعية تحدي الاعاقة اللي كاينه في تيزنيت. صراحة فرحوا دوك الوليدات، الله يرزقهم الخير والله يجازي كل واحد يا ربي شارك في داك العمل الخيري. ايوا هذا ما كان البنات. المهم راه شاركت معكم من كل فن طرف في هذا la vidéo، بقاو معايا. ايوا كما قلت لكم البنات، شاركت معكم بعض اللقطات من واحد الحفل ديال ليلة 27 دار في مركز تحدي الاعاقة اللي كاين في تيزنيت هنايا. كان برعاية الاخت فاطمة للقناة ديالها ويد سامورا اللي معروفة وغنيه على التعريف، اللي معروفة فاطمة بارك. كنشكرها من هنايا الا كانت كتشوف la vidéo ديالي. وجمعيات اخرى اللي كانت حتى هي شاركت في هذا العمل الخيري. صراحة فرحوا دوك الوليدات ودوك البنيات بحويجات العيد والحنينه، وداروا لهم النكافات وداروا لهم اللبيسات والماكياج. المهم البنات داكشي رائع البنات، والله الا كتشوفي الفرحة في وجوه يعني الانسان المحتاج. الا مشيتي انك زرعتي الفرحة في دوك الوليدات الصغار، وباقي كتشوفيهم صغار ومساكن ذوي الاحتياجات الخاصه، يعني راه كيعزوا عليك وكيبقاو فيك. ولكن الحمد لله الله كبير. انا فيما تحت ليا شي فرصة بحال هكا راه كنعاون، علاش لا. يعني كانت عرضت عليا الاخت ومشيت بكل فرح وكل يعني، واخا كان الليل وكان واحد الوقيته كما كتعرفوا رمضان مورا الفطور، مشيت يا البنات درت الواجب ديالي، مشينا حضرنا تماك ودينا اللي قسم الله في سبيل الله، وفرحوا دوك الوليدات. صراحة داروا لهم الدقة المراكشيه، داروا لهم اجواء زوينة ديال ليلة 27، داكشي جا واعر البنات وداكشي جا زوين. واهم حاجة انك تشوفي الابتسامة والفرح في وجوه دوك الوليدات والوالدين ديالهم. وهنايا كنشكر كاع الناس اللي شاركوا في داك العمل الخيري والعمل اللي فيه كثير من الاجر والثواب. هادشي اللي غادي معاه الانسان الا مشى عند الله سبحانه وتعالى، كيدير الخير اللي دار في الدنيا، اما داكشي كلشي راه كيمشي. ايوا هذا ما كان حبيباتي. المهم اللي كان عنده شي حاجة، الحويجات، شي حاجة باش يفرح خوه المسلم يفرحو، علاش لا، كتحسب ليه صدقه عند الله سبحانه وتعالى. والصدقة كما déjà قلت لكم راه كتبعد البلا والباس، يعني كتحيد لك الشوك من طريقك، بحال دعاء الوالدين. هنايا البنات كما كتشوفوا غندير السردين هكا، عوض ما نديرو في الشوايه عندي كندير ليها الطريقة هذه. وعندي هاد الحوته هذه حتى هي وجدتها، هذه صراحة وجدتها. كليت منها شوية وكلا ولدي حتى هو منها شويه. ولدي ما كياكلش بزاف السردين. المهم هنايا البنات غادي نقرص هنايا البطبوط ديالي من بعد ما عجنتو، غادي نخليه الخمر وغادي نطيبو ان شاء الله في كل مقله. المهم راه شاركت معكم ليلة العيد، وكما قلت لكم شاركت معكم الغد ليه. صراحة كان عيد زوين، يعني الحمد لله ملي مشى داك الوباء وملي مشى داك المرضى ديال الكوفيد، الحمد لله رجعت الحياة ورجعت المياه الى مجاريها. صراحة حسينا بالفرحه ديال العيد هاد العام شوية بالمقارنة مع الاعياد اللي دازوا. وان شاء الله راه الوقت كتزيان والوقت يعني كتولي زوينة ان شاء الله. ان شاء الله حتى الصيف غادي يكون زوين وغادي يكونوا فيه اجواء ديال التخيام واجواء ديال البحر ان شاء الله. غادي يكونوا اجواء زوينين، نتمناو يا ربي. ايوا هذا ما كان حبيباتي. هنايا البنات غادي نعجن كما قلت لكم البطبوط ديالي وغادي نخليه يخمر وغادي نطيبو الطريقة ديال البطبوط ديالي اللي كيجي واعر البنات، وكيجي من فوق كيجي خاوي من الداخل وخفيف. راه déjà شاركت معكم في القناة من ضمن الوصفات اللي شاركت معكم في رمضان البنات. ايوا صافي هذا ما كان حبيباتي. واخا جا معطل كنقول لكم الله يخلي كل ايامكم اعياد ان شاء الله تفرحوا بها يا ربي. اي يوم كيعيد كيدوز عليكم تحسوها انه عيد، اللي عنده صحيحته واللي عنده يعني والديه هذاك هو العيد بالنسبة ليه. اما العيد راه نهار وكيمشي. ايوا هذا ما كان حبيباتي. هنا كما قلت لكم البطبوط ديالي راه هنا الليل راه كنطيبو على حساب العشاء وصافي، والفطور ديال الصباح الا كنا معولين نفطر في الدار. ساعات تبدل ال programme، مشينا فطرنا في دار عند ماما. ايوا صافي دوزنا تماك النهار. ايوا هذا ما كان حبيباتي. كما قلت لكم الطريقة ديال البطبوط ديالها كتجي واعرة البنات وساهل، ما كنخليش بزاف يخمر، شوية بما كنغرزهم كاملين كنبدا كنطيب فيهم، يعني كيجي واعر البنات وكيجي زوين وكيجي منفوخ وخفيف، كيجي خاوي من الداخل. ايوا هذا ما كان. ايوا صافي هنا غنخليكم بلا ما نكثر عليكم الهضره. العشيوه ديالنا راه وجدات كما قلت لكم قبيلة. طيبت الحوت في الفران. هنايا السرديل كيجي بحال الا مشوي، كندير ليه فوقو الملحة وصافي شي الكمون، وجدت شلاضه هكايا مختلفة فيها صراحة الخيار وفيها الخس وفيها مطيشه والبصله. المهم هنا وجدت واحد salade fruits فيها الليمون، العصير ديال الليمون، وفيها الخس مقطوع طراف صغار، وكذلك تفاحة بنانه قطعتهم حتى هما طراف صغار، وخياره حتى هما قطعتهم طراف صغار. كندير ليه شوية ديال السكر ولا العسل على حسب الاختيار. ايوا صافي هنايا البنات راه déjà راه الصباح ديال النهار ديال العيد. هنايا الفطور، الحليوات اللي وجدت الوالده، الفطور ديالنا ديال النهار ديال الصباح ديال العيد. المهم فطرنا، مشيت direct كنوجد الطاجين، قلت للوالده خليني انا نديرو ان شاء الله. ايوا صافي وجدت ليهم هنايا الطاجين ديال اللحم والزبيب والبرقوق فوق الفاخر البنات. صراحة واعر واعر واعر. كما كتعرفوا انه النهار ديال العيد كيكون spécial، كتوجدي فيه بالنسبة للغدا وبالنسبة كيكونوا العائلة وهكايا، ضروري انك توجدي شي حاجة تكون مبرعه. ايوا هذا ما كان. يعني راه وجدت الطاجين وشاركت معكم، راه يبان لكم في la vidéo كلشي داكشي اللي درت ليه. طاجين عادي البنات، طرق بسيطة، طريقه بسيطة ديال الطاجين. تبارك الله عليكم حادكات، كلكم كتعرفوا ديروا الطاجين. ايوا هذا ما كان. ايوا حبيباتي، هذا هو الطواجن. المهم هنا راه شحرته مزيان كما كتشوفوا في la vidéo. دابا غنزيد ليه البصله البنات، وغادي نزيد ليه الزبيب والبرقوق والزيتون، وصافي شوية ديال القزبر والمعدنوس من الداخل، المعدنوس من داخل من الفوق ومن الداخل راه زدتو ليه هنايا كما كتشوفوا. ايوا صافي، وغنسد عليه نخليه يطيب على خاطر. المهم هنا راه درتو بكري، تقريبا 10 درتو. ايوا صافي، خليته طاب على خاطرو حتى داك اللحيمات كاملين تفتتوا، يعني ولاو بحال الزبده. ايوا هذا ما كان حبيباتي. من بعد ما تغدينا البنات، كما كتعرفوا العائلة ضروري اننا نمشيو نزوروا العائله، والعائلة كتجي عندنا. المهم والعشيه خرجنا لواحد ال parc هنايا كاين حدا الوالدة النيت. ديت ولدي لعب تماك شوية وصافي، لعبت تماك تقريبا حتى لديك 12 ديال الليل، عاد رجعنا للدار وصافي. كما كتعرفوا داك النهار راه كيكون ال mood ديال النعاس déjà مع الغدا، ملي تغدينا جانا ال mood ديال النعاس، غير وكان جاونا الضياف وهذا الشيء ما تقدريش انك تنعسي. ايوا صافي، والنهار ديال العيد راه يعني غادي نصبروا شوية على النعاس. كما كتعرفوا راه كيرجع داك العيا كامل ديال السهر ديال رمضان كيرجع ليا داك النهار ديال العيد، راه كيجي فيه واحد ال mood ديال النعاس في العشيه، يا سلام يا سلام. هنا كما قلت لكم جبت الوليدات هنايا يلعبوا شويه. صراحة كان ال parc واعر وكان عامر بالناس، صراحة ما تلقاش كاع سميتو البلاصة في الالعاب. المهم لعب شوية ومن بعد البنات رجعنا للدار. ايوا صافي، بعد غادي نشارك معكم هنا من سالي هاد الفيديو، نشارك معكم ديك الحفل اللي قلت لكم بعض اللقطات منه. الشوايه شيفو الشوايه شيفو الشوايه الحمراش او الحمراش الشوايه والحراش الشوايه ويلي قديش الشوايه والصوصي الشوايه والصوصي الشوايه ويلي قديش الشوايه تا هذا الشوايه تندايا الشوايه ويديكم ها هي ايديكم ها هي ايديكم. الله الله. ومسحب المتبعاني ومزباني يا سيد السمية وسيدي المضوي هنايا على الرشيد سيد السمية.